الله يعاونك الميلود. كي راك داير؟ راك مليح؟ والله الحمد لله. هاو شاركت. راني ندير الدواء، راه غير بعوش راحت الجدره، راهي معمره بعوش، قال راني ندير في الدواء كاع قتلته. ها بصح انا شو قلت لك؟ ها لا الميلود، او كل واحد يخدم كما يبغيه. انا قلت لك انت يا المسحة وتبع لي كيفات. وبصح انا ونعنوع قلت له دير الدواء. قال لي خلي ديك المسحة واحد الميلود تبع، كمل كمل الدواء. نعنوع قال لك؟ قال لي لو كنتي راه عنده واحد الدواء، قال لي كملها وقال لي لو كنتي انا نعاونك. لا لا الميلود تصنت لي انا شنو نقول لك، ماشي نعنوع. ها انت راك خدام عند نعنوع ولا عندي؟ خدام عندك. ها وكيف؟ هو وين راح؟ لا كي يجي، قال لي واحد ينجي. ها كيف نروح انا نخدمو راه كيف؟ منا، راه منا وقيلا كي يجي. ها؟ هاو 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 هاو. ها هاو كي داير هاو. ايه وانت شدك بالصوالح. ها نعنوع هاو سمر. انا كرهت الحاج. ها ودي ها انت قلت له ولا نعنوع هاو كي شده. يقول لك كيف نقولوا انا مريض من راسي الحاج، انا نلعب انا. ها الميلود هو ولا راه راني يقول. نلعب انا الحاج، نقول له راني هاو نلعب. قال لي هو قال لي. ياه. ها قال لي هو قال لي. انا قلت لك. هاو هذا المخلوق يعرف يدير الدواء، شعته الدواء بالحفا. يا ودي ما ديرش. كاكل عنهم شمخهم. ما يعرفش راه ضربه، ما يعرفش راه ملقلق من راسه هذا. يا ما شايف بومبا هذه ما كانش اللي توجيها من غير انا. ما تعرفش. ها بصح انت قلت له نعنوع انت قلت يا له. ودي لا الحاج راك دير على هذا، انت فهمتي. هم ما نديرش عليهم. راك تشكل الحاج في ميزانك تشكل هذا، ما راكش حاسي روحك 10 يقول هذا. هم لا ندير عليك، هو ما عجباتو نديرش هذه عليه. لعبه عجباتو، بغى يديرها هكا الاخرى، بصح من هكا ما تكذبش على الحاج. هو قال لك. قال لي نعنوع، قال لي هو شاب يقول لك الحاج. هو شاب يقول لك. خليه خليه خليه. هو شكون قال لك؟ هو نعنوع قال لك دير الدواء. وقال لي خليك المسحة ودير الدواء ودير فيها راه بساطة الحاج، مش صعيبة ولا سهلة، انا ندير الدواء ثاني على الحاج. ها ما تعرفش العبر تاع الدواء وكا هاو الدواء غير واحد ورش. انت كنت دير فيه راس الجدره. ها وانت تعرف انت. والدواء هذا عبر تاع البعوش هذيك الخضراء وكا. كنت في الصح وانا قلت لها الحاج نقول له دير في الجدره، كون بغيت نقول له كاع نقول له انا نقول له دير. هو كيف قال لي نعنوع قال السماء. هو كيف نقول له قال لي. دير الكمامة. قال لي البعوش وانا قلت انا موست البعوش والجدره قلت ندير. لا لا نعنوع ما تعاودهاش، ما يعرفش الدواء، الدواء صعيب. انا خصك يروح ودير يا الدواء. ودي الحاجة وانت لا لا كون ما قلتلوش انت يا دير ما دير شيء. وصح. لا. كاع قلت له انايا، كاع قلت له انايا. هي. نديروا هذه بالمثل قلت له انايا، بالمثل قلت له انايا، وشاده هو يدير شاده يدير. ها بصح انايا نتكلم عليك باللي سجرنا فيهم الدواء هما ما كاش دار في الجدره. كمل ما سطر déjà راني داير له انايا هذا سطر déjà انايا صباح كملت. وهو يزيد يعاود له شنو المشكلة؟ ها الغلطة وين تصرى نعنوع. او دراهم رانا نشوف فيهم والدين. انت قلت لي كنت. لا لا نعنوع نهضر معاك انا نحاسبك انت، ما نحاسبش الميلود. ها الميلود لا لا لا, لا اليوم جا. ها ما راش حاسب القضية. الميلود يعرف يدير الدواء؟ ما يعرف. انت ما عرف دير الدواء ما تعرفش. وانا كنت يعرف نقول لك راني كنت يعرف. ها غير بشوية ومن بعد تتعلم الدواء. من يبغي يتعلم ديرها له مليا في الواد، عبر له قول له هاك ديروا رش في الواد. تدخل تضربوا في عينه ولا في نيفو الواحد يعشي باسي. لا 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 اختي هذا تاع مسحه، خلي تاع مسحه هذا. ها هو عاطيه والله اخر القمقم اللي عطيته لك دسيتو عندك وخليته يدير الدواء كيما هو. ولا انا ما قلت لك الدواء. ها بصح هو قال لك لا لا, لا. هو بغى يلعب وصافي. شوف نعنوع الا راك باغي تربح والعقبه زينة ما تلعبليش مع الدواء. واه لا ليش ها؟ ليش. الشجرة عطيها العبرة تاعها وخدم خدمة ليشان. هالعام اللي فات من درت له الدواء ليشان وغير بالسياسة كي جا شباب. انت فيها ولا انت في بالك يا ودي خلينا ما هذا ما قاضب انتيا. تحوس على الناس تحسبوا غير الناس دات ولا ما داتش. ها شوية. لا يا سمعت الميلود، ميلود يعني ما تزعفش، ماشي زعما قلت لك ما ديرش الدواء ولا هي تتعلمي بشوية الدواء صعيب تاع الشجرة. من بعد تحرك فيها صحيح شوية. ها اودي الشجرة ماشي عينك، الشجرة ما تعطيهاش الدواء تاعها يقتلها ولا يمرضها ولا. ها انا ما عنديش انا شو تحرك ساهل. عيني تحرك فيها، قال لي زعما كنا نقول حاجاتك 100,000 تشري pommade ولا حاجة ودلها. لا لا اغسلها وصيك 100,000 pommade. قلت لك انا انت كي تقول له اعطيني 100,000. قلت لك نعطيك. نوض نوض ربي نوض نعرف هذيك البومبا، كمل الدواء تاعك اللي ما راكش داير له، ورحت تجيب ذيك المسحة ورحت الميلود، روح رحت نعاود نوري لك من رحت تخدم منا، روح راهي مليار فوق جيبها، روح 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 خدم دي شين بركة ما تزعق انت يا على بالك. هذا يعرف للدواء ما نعلم. مسحه. وين راهي المسحة الحاج؟ راهي مليار راهي فوق. خاطي الخدمة تاع المسحة كاع عروق هاي كاع العروق كاع ها وري له انت. العروق تاع الصدر. ها وري له انت، هو من بعد انت نهار اللي جيت كنت تعرف. انا تبان لي هاي. اه سرح. لا لا غادي يسرحك انت، لا الميلود ما تخربليش في الميلود. سمعتني نعنو؟ الميلود والو خط احمر. هو مش والو والو يعرف ولا ما يعرفش غير بالسياسة ويتعلم. الميلود هنا ما يزغدش. قلنا والو خليه يخدم على روحه. لا لا الميلود ما يزغدليش منا انا. الميلود ان شاء الله بربي يقعد فيه هذا الجنان هنايا غير خرف هكا باه نقولها لك. والسنة السنة ماشي باين بيع قالوا له كتب والو، السنة نقشروا رواحنا. شكون اللي يديروا عساس؟ ها؟ شكون اللي يديروا عساس؟ هراك تو الميلود هنا. واه. تعال ارفد شوف ذيك البومبه.